ابني، لو باباك استلف 1000 دينار من البنك وراح استلف 1000 دينار ثانية من جيرانكم، ايش قد راح يرجع لجيرانكم وللبنك؟ ما راح يرجع كيس زجاج. يا ابني، مو اقول لك استلف يعني اخذ 1000 دينار وبعدها 1000 دينار ثانية، ايش قد راح يصير؟ مو قلت لك ما يرجع شي. شنو هاي؟ انت كل شي ما تعرف بالحساب. تدري ليش الزجاج؟ حقك ما تعرف ابوي.